مراحل بتغير مجرى حياة. كل تغيير كان تحدي. كل مرة كنت مفكرة أني وصلت للاستقرار، كانت الحياة تفاجئني بشي جديد. ما كنت عارفة أنه حياتي رح تمشي على مبدأ التغيير المستمر، ما في شي ثابت، بس مشيت وضلت مكملة على هالمبدأ. بلشت القصة سنة 2012 يوم اضطرينا أنا وعائلتي إنه نترك سوريا لما بلشت الأزمة ونجي على لبنان. تركنا ورانا كل شي، استقرارنا، وضعنا المرتاح، حياتنا، باختصار نزلنا من فوق لتحت. هالانتقال ما كان سهل على ولا حدا منا، عطول منقول الحمد لله على كل شي، بس وضعنا ما كتير كان مرتاح، وبابا ما كان عم بيلاقي شغل بمجاله، والناس بهيديك الفترة ما كتير كانت مبسوطة بوجود السوريين بالبلد بسبب أحكام مسبقة كونوها عننا. فكتير مرات كانوا يتمسخروا علي لما يعرفوا إني من سوريا بسبب لهجتي. أول مرة فتت فيها على المدرسة وشفت وجوه الناس الجديدة والولاد والتلاميذ من حوالي، حسيت حالي مثل الغريبة. بتذكر صرت أبكي لأني كنت خايفة، بس عملت فحص تقييم لمستواي وطلعت متقدمة عن باقي التلاميذ اللي بعمري، فانحطيت بصف أكبر مني. هلأ بس صرت أكبر واطلع على صفوف أعلى، صار لازم كل سنة إني أقعد واستنى قرار الوزير بخصوص قبول السوريين بالمدارس. فعشان هيك كان علي مسؤولية إني حافظ على مستواي واجتهادي عشان كون مستحقة إني ينقبل بالمدرسة، على أمل إنه في فرص أكبر وأحسن لبعدين. مسيرتي 13 سنة يلي عم بختصرها بكم دقيقة ما كانت سهلة ولا قطع فيها تغيرات عادية، كانت محطات علمتنا كعائلة كيف نتماسك ونوقف حد بعض بالصعوبات، لحد ما أجت اللحظة يلي كان لازم نحط كل شي تعلمناه على المحك. ماما تعرضت لعارض صحي وخدنا كلنا، صار المستشفى بيتنا لأسبوع. كنت عم شوفها عم بتحارب قدامي وهي بينها وبين الموت شعرة. بهيديك اللحظة الأمور ما كانت عم تعطيني وقت، كانت عم تفرض علي واقع جديد، وفجأة صار كل شي بإيدي. صرت أنا الشخص يلي لازم يكون مستعد حتى لو ما كنت جاهزة. بهيديك الأسبوع تغيرت نظرتي للحياة، صرت مسؤولة عن أمور وتفاصيل ما كنت متوقعة أني رح أتعامل معها عمر 12 سنة. بس القوة ما بتجي لأنك مستعد، القوة بتجي لما ما يكون عندك خيار تاني. إذا في شي لاحظته فهو إنه التغيير مش بس عم بيصير، التغيير مصر يلحقني ويعلمني بكل لحظة وبكل تحدي وبكل مرحلة، بيجبرني يكون أقوى من ما أنا توقعت. سنة 2022 طلع قدامي طلب التقديم على منحة على IC، بس شفت هالفرصة قدامي قررت القطة وكمل. بتذكر كان شعوري مثل أول مرة فتت فيها على المدرسة بحياتي، في خوف، يعني الخبرية ما كانت سهلة، كان في تغيير من بيئة لبيئة، قطاع رسمي لقطاع خاص، عمل فحص قبول ومقابلة، عدا عن انتقادات الناس اللي حوالي، بنت لحالك ببيروت، ما حيمشي حالك، بتضيعي، ومليون شغلة. بس مرة قريت جملة وعلقت براسي: الرحلة اللي بتخاف انك تخوضها ممكن تكون انجح رحلة بحياتك. فمشان هيك قررت خوض هالرحلة وامشي مع تغيير جديد بحياتي. انا كنت جاهزة، او بالاحرى كنت مفكرة حالي جاهزة. هالتغيير السريع والمفاجئ بيّن عدم جهوزيتي خاصة بدراستي. ما تستغربوا، صح أنا كنت شطورة وقفيت صف، بس بالIC الأمور اختلفت، المسؤوليات كبرت والمطالب زادت، وأنا ببساطة ما كنت جاهزة. ما كانت المشكلة مجرد تحدي أكاديمي، كانت مشكلة الإحساس
يلي ولا مرة بحياتي قبل حسيته إني مش متأكدة إذا رح أقدر. كان في ضغط، بس مش بس من العلامات أو المواد أو الدوام الطويل أو التأقلم أو المسؤوليات. كان ضغط من فكرة إني فجأة صرت واقفة قدام مستوى جديد وسقف ما عارفة إذا رح أقدر طوله. وصارت الأيام تركض وأنا معه، اسهر واتعب، مش بس من شان العلامات بحد ذاتها، من شان شعور السيطرة والثبات يلي كنت عم جرب اخلقهم لحالي بقلب هالضغط. بعدين صرت لاحظ اني مش بس ما عم بعيش التجربة مثل ما لازم، التعب صار جزء مني بالشكل، بطريقة التفكير. والأسوأ من هيك أنا ما كنت مبسوطة. طيب لشو؟ عحساب مين؟ طب وبعدين؟ هيدي الأسئلة كانت أكتر من مجرد لحظة تفكير، كانت نقطة فاصلة، لحظة مواجهة خلتني أوقف وأسأل: هل التغيير هو الظروف يلي الحياة بتفرضها علينا، ولا هو الطريقة يلي نحن منقرر نعيش فيها هالظروف؟ وهون فهمت شي أساسي: التغيير الحقيقي ما بيبلش لما الظروف حوالينا تتغير، التغيير الحقيقي بيبلش لما نحن نقرر نغير كيف منشوف هالظروف، كيف منتعامل معها، كيف بنسمح لها تأثر علينا. فهمت انه بالحياة في اشياء خارجة عن سيطرتي، هيدا مش ضعف، هيدا جزء من الرحلة. والقوة مش بالمحاولة المستمرة للسيطرة والثبات، القوة هي بالقدرة على التقبل والتأقلم، بإني اختار كيف عيش هالأمور، خليها تكون فرصة مش عقبة. هي لحظة ممكن تغير مجرى حياتنا، فكيف لو منقرر نوثق بحالنا ونتشجع ونترك هاللحظة تكون بداية لرحلة جديدة. أنا اليوم بدي إياكم تطلعوا من هالصالة برسالة وحدة: كل الأبواب اللي بتنفتح قدامنا هي بقرار منا، فقرروا. شكرا.